أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنصنع كولاج لقوارب في البحر، ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. الأدوات التي نحتاج إليها لهذا التمرين هي ورقة بيضاء، قلم رصاص، مقص، عصا الصمغ أو الجلوستيك أو أي نوع صمغ آخر ذو أساس مائي، ورقة باللون الأزرق بنفس حجم الورقة البيضاء، أوراق مختلفة الألوان. سأستعمل بواقي أوراق استخدمتها مسبقاً لتقليل هدر المواد، ولون أزرق بالباستيل أو بقلم خشبي أو الشمع. على الورقة البيضاء نرسم غيوماً باستخدام لون الباستيل ونلون المساحات التي حول الغيوم. نطمس اللون بإصبعنا قليلاً. بعدها نأخذ الورقة الزرقاء من الجانب العريض ونمزقها بكامل عرضها إلى شرائط متعددة لترمز إلى أمواج البحر. نرتب الأمواج أولاً، ثم نلصقها. سأستخدم الورقة البرتقالية لهيكل القوارب. بقلم الرصاص نرسم الشكل شبه منحرف متساوي الساقين ل3 قوارب، وكل قارب أصغر من الذي قبله. نقص هياكل القوارب. للشراع نجلب لون آخر ونرسم شكل مثلث يكون عرضه نفس عرض هيكل القارب، ونقسم المثلث إلى نصفين. نقص شكل الشراع ونقسمه إلى جزئين. وعندما نلصقهما نترك فراغاً بينهما. نعيد نفس الحركات للشراعين المتبقيان، ولا تنسوا أن حجم الشراعين سيصبحان أصغر وأصغر مثل هيكل القوارب. بعد القص نتأكد بأن نضع كل قارب في المكان الملائم في البحر، ونقوم بلصقهم. قررت بأن أجعل القوارب مائلة لأبين أنهم يعومون مع حركة الأمواج، وتستطيعون أن تجعلوا أحجام قواربكم أكبر وأن تقللوا أو تكثروا منها كما تفضلون. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس.
شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.